بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بالسنة ليوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين. هذه سورة المرسلات، وقد بدأ الله تبارك وتعالى هذه السورة بمجموعة من الأقسام من الأيمان يقسم الله تبارك وتعالى على أن يوم القيامة حاصل وواقع، وأن ما وعد الله تبارك وتعالى به عباده من هذا اليوم الفصل فيه بين الخلائق ووضع أهل الجنة في الجنة وأهل النار في النار حق. والمرسلات عرفا قسم من الله تبارك وتعالى بالمرسلات. قيل في معنى المرسلات أنها الملائكة الذين يرسلهم الله تبارك وتعالى، والجمع هنا جمع الملائكة الذين يرسلهم الله تبارك وتعالى حال كونها عرفا. قيل متتابعة، يعني أنهم يرسلون جماعات، أو عرفا حال كون الذي يرسلون به لأجل العرف، والعرف المعروف، يعني أن الله تبارك وتعالى يرسلهم بما يرسلهم به بالمعروف. المعروف ما عرفه الله تبارك وتعالى لعباده من الحق الذي عرفهم إياه بطريق الشرع، بطريق الوحي المنزل بالملائكة، أو بطريق ما ألهم الله تبارك وتعالى به عباده وفطرهم عليه من الفطرة السليمة. فالعاصفات عصفا، العاصفات في سيرها، أن هذه الملائكة يعني أنها مسرعة في المجيء بهذا الوحي كالريح العاصفة. والناشرات نشرا، ما تنشر هذه الملائكة في الأرض من هذا الخير الذي ينزله الله تبارك وتعالى من السماء، هذا الدين وهذا الشرع الذي ينشره الله تبارك وتعالى. فالفارقات فرقا، هذا الذكر المنزل من الله تبارك وتعالى يفرق الله تبارك وتعالى به بين الحق والباطل، بين الهدى والضلال، بين صراط الله تبارك وتعالى المستقيم وصراط الشيطان. فالملقيات ذكرا، تلقي بهذا الوحي المرسل به وحي ذكر من الله تبارك وتعالى، القرآن، التوراة، الإنجيل، ما أنزله الله تبارك وتعالى السلام، كل ذكر لأهل الأرض. عذرا أو نذر، هذا ذكر عذر، إعذارا من الله تبارك وتعالى لعباده أن يقيم به الحجة عليهم سبحانه وتعالى، أو ونذرا ينذر الله تبارك وتعالى به المخالفين عن هذا الأمر. فالوحي النازل من السماء من الله تبارك وتعالى عذر حتى لا يكون لأحد لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل، كما قال تبارك وتعالى: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وموسى وعيسى. ثم قال الله تبارك وتعالى بعد ذكر هؤلاء الأنبياء: قال: رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل، حتى لا يحتج أحد بعد ذلك بعد إرسال الرسل بأنه يقول ما جاءنا من نذير، بل جاء النذير وقامت حجة الله تبارك وتعالى على العباد.
أو عذرا بعد ذلك لمن قام بأمر الله تبارك وتعالى، فقد أعذر الله عز وجل بأنه قام بالأمر الذي يعني قد أمره الله تبارك وتعالى به، ونذرا نذارة لأهل الكفر على ما يفعلونه، وأنه يعني سينالهم عقوبة الله تبارك وتعالى في الدنيا والآخرة. بعد هذه الأقسام قال جل وعلا: إنما توعدون لواقع. أقسم الله تبارك وتعالى بهذه الأقسام المتتابعة: والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا، فالفارقات فرقا، فالملقيات ذكرا، عذرا أو نذرا، إنما توعدون لواقع. يعني إن الذي توعدونه أيها الناس لواقع، والذي يوعدونه هو عقوبة الله تبارك وتعالى للمكذبين، ورحمته وإحسانه وإفضاله سبحانه وتعالى وإنعامه في الآخرة للمصدقين المؤمنين. إنما توعدون لواقع، لا بد أن يقع. ثم بين الله تبارك وتعالى متى سيكون وقوع هذا الأمر. قال: فإذا النجوم طمست. عندما تطمس النجوم، هذه النجوم المتلألئة المشعة في السماء التي زين الله تبارك وتعالى بها السماء، تطمس يوم القيامة. ومعنى طمسها يعني اختفاؤها وذهاب ضوئها، فتصبح غير هذه المنظر البديع الذي يراه الناس يعني في ظلمة الليل لمعانها، وإنما تطمس فلا ترى على هذا النحو، كما قال تبارك وتعالى: وإذا النجوم انكدرت عليها الكدرة. والكدرة هي اللون المائل إلى يعني السواد أو الحمرة الغامقة، فتتغير لونها. وهذا يعني في يوم القيامة بعد النفخ في الصور. فإذا النجوم طمست، وإذا السماء فرجت. وإذا حال كون السماء فرجت بمعنى أنها انشقت، الفرج الشق، كما قال تبارك وتعالى: إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت. هذا يوم القيامة. فإن السماء هذه تتشقق بفعل يعني الصيحة التي يصيحها ملك حامل الصور، إذا صاح صيحة واحدة ونفخ في الصور نفخة واحدة، فإن هذه السماء المتينة القوية التي بناها الله تبارك وتعالى سقف محفوظ تتشقق. وإذا السماء فرجت، شقت. وإذا الجبال نسفت. الجبال الرواسي التي أرسل الله تبارك وتعالى الأرض، هذه الجبال الشامخات تنسف، ونسفها هو تفجيرها وتحولها من هذه الحالة الجامدة إلى حالة يعني النسف التفجير، ثم الكثيب المهيل، ثم تتفتت تفتتا كاملا حتى تكون كالعهن المنفوش، ثم يجريها الله تبارك وتعالى يعني إلى المكان الذي يريد سبحانه وتعالى. وإذا الجبال نسفت، وإذا الرسل أقتت. هذا يوم الذي أقته الله، أقتت يعني أنه وقت الله تبارك وتعالى لها ميعاد في هذا اليوم. فالله أعطى الرسل ميعاد لهذا اليوم ليكونوا شهداء على الناس لفصل القضاء، يشهدون على من أطاعهم ليكون بالجنة، وعلى من عصاهم بالنار. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا، يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. فالرسل أقتوا، جعلت هذا اليوم القيامة ميقات وقته الله تبارك وتعالى، وفي هذا ميعاد للرسل ليجتمعوا مع يعني أقوامهم بين يدي الله تبارك وتعالى لفصل القضاء، ويحكم الله تبارك وتعالى يعني للصادقين بصدقهم، كما في قول الله تبارك وتعالى بعد إشهاد الله تبارك وتعالى عيسى على قومه، قال جل وعلا: هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم. فعيسى عليه السلام من جملة هؤلاء الرسل الذين وقت الله تبارك وتعالى له هذا اليوم ليكون يعني مع من عبدوه من دون الله تبارك وتعالى، يبكتهم الله. فيقول الله تبارك وتعالى لعيسى: أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال: سبحانك، ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به، أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم، وأنت على كل شيء شهيد، إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. قال الله: هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم.
فهذا اليوم الذي يظهر الله تبارك وتعالى فيه صدق الرسل ممن ادعوا أنهم كاذبين، فإن الأقوام الذين يعني كفروا بالرسل ادعوا كل منهم أن رسوله كذاب. فهنا ديت يعلم في هذا الوقت من الكذاب، كما قال جل وعلا عن قوم صالح: سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. من الكذاب الأشر، هم أم الرسل؟ نبيهم صالح الذي اتهموه بأنه قالوا بل هو كذاب أشر، ظاهر بين في كذبه. قال جل وعلا: سيعلمون غدا من الكذاب الأشر، إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر. فهذا اليوم الذي وقته الله تبارك وتعالى وأجله بميقات معلوم ليقوم الجميع بين يدي الله تبارك وتعالى، ويقوم الرسل بين يدي الله تبارك وتعالى، ويبقى هنا يعني يستشهدون. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. وإذا الرسل أقتت، قال جل وعلا: لأي يوم أجلت؟ ليوم الفصل. لأي يوم أجلت الرسل؟ أي يوم أجله الله تبارك وتعالى لهم لفصل القضاء بينهم وبين خصومهم؟ قال جل وعلا: ليوم الفصل. يوم الفصل يوم الحكم. الحكم هو الفصل، وذلك أن الحكم خلاص يعطي كل حكم الله تبارك وتعالى في العباد، يضع كل أمر في نصابه. الصادق يظهر للكل والكاذب يظهر للكل بحكم الله تبارك وتعالى، والصادقون يعني ينفصلون ويكونون خلاص هذا دول أهل اليمين أهل الجنة، ويفصل عنهم يعني أعداؤهم، ومن اتهموهم دول أهل الشمال أهل النار. ليوم الفصل. ثم قال جل وعلا مهولا هذا اليوم، قال: وما أدراك ما يوم الفصل. قد أجلوا ليوم الفصل ليكون هذا يوم الفصل يوم الحكم بين الخلائق، لكن هذا اليوم يوم عظيم يصوره الله تبارك وتعالى بهذا التصوير تقريبا للأذهان ليفقهه الناس ويفهموا. قال: وما أدراك ما يوم الفصل. هذا أسلوب التجهيل والتعظيم والتهويل لهذا اليوم، وهو تهويل على الحقيقة، فالأمر الهول في هذا اليوم أكبر مما يتصور. وما أدراك ما يوم الفصل يوم لا ثم قال جل وعلا: ويل يومئذ للمكذبين. يهدد الله تهديد من الله، الويل كلمة تهديد ووعيد من الله سبحانه وتعالى رب السماوات والأرض. ويل يومئذ في هذا اليوم للمكذبين، يعني يا ويلهم ويا هلاكهم هؤلاء الذين كذبوا الرسل واتهموهم بما اتهموهم به، بالكذب، بالجنون، بأن لهم دوافع غير هذه التي يعني يظهرونها. فهؤلاء الذين كذبوا الرسل وردوا أمرهم يا ويلهم في هذا الأمر. ويل يومئذ للمكذبين. ثم قال جل وعلا، هنا يأتي الله تبارك وتعالى بالأدلة على أنه الرب الإله الملك الذي لا إله إلا هو، والذي يعني هذه أعماله العظيمة المشاهدة في الدنيا، وبالتالي إذا أخبر بهذه يعني الأعمال العظيمة التي تكون في الآخرة، ينبغي أن يكون ما خلقه الله تبارك وتعالى في هذه الدنيا من هذا الخلق العظيم دليل لكل عاقل على ما يخبر به سبحانه وتعالى من هذا التحولات العظيمة التي تكون بعد ذلك. قال جل وعلا: ألم نهلك الأولين؟ سؤال يراد به التقرير، وهذا حق. ألم يهلك الله تبارك وتعالى الأولين من الأمم الغابرة التي طغت وبغت وتجبرت عن أمر الله تبارك وتعالى؟ ألم يهلكها الله تبارك وتعالى؟ إذا لماذا الاستنكاف والاستعظام لما يخبر الله تبارك وتعالى به عما يكون في يوم القيامة؟ ألم نهلك الأولين؟ فهؤلاء قوم نوح قد أهلكهم الله تبارك وتعالى بالطوفان هلاكا عاما، فلم يبق إلا أصحاب السفينة نوح والذين آمنوا معه. وهؤلاء هم يعني عاد أهلكها الله تبارك وتعالى بالريح العقيم، فلم يبق إلا أهل الإيمان الخلة. وكذلك ثمود التي أهلكت بالصيحة، وكذلك قرى لوط التي أفكها الله على رؤوس أصحابها. وهذا قوم فرعون جمعهم الله تبارك وتعالى جميعا
وألقاهم في اليم وأغرقهم سبحانه وتعالى. فهؤلاء الأولون من الأمم الغابرة المكذبة التي كذبت الرسل وعاندتها، ماذا كان مصيرهم؟ هذا مصيرهم: ألم نهلك الأولين؟ وكذلك إهلاك الأولين كذلك بموت هذه الأجيال المتعاقبة أهلكها الله تبارك وتعالى، بمعنى أنه قد ماتت هذه الأجيال جيل بعد جيل، جيل بعد جيل، والله تبارك وتعالى هو يعني فاعل هذا كله سبحانه وتعالى. فإن هذا الأمر أمر أن يجعل الله تبارك وتعالى الحياة هنا خلائف، يعني جيل يأتي بعد جيل آخر، إنما هو صنيع الرب تبارك وتعالى. ألم نهلك الأولين؟ قال جل وعلا: ثم نتبعهم الآخرين. ثم نتبعهم يعني في الإهلاك الآخرين، الآخرين من المكذبين اللي هو من أمة محمد صلى الله عليه وسلم، يهلكهم الله تبارك وتعالى كذلك. وإن كان هذا الهلاك قد أخبر سبحانه وتعالى أنه لا يكون هلاكا مستأصلا كما استأصل الله تبارك وتعالى به الأمم المكذبة السابقة، وإنما يستأصل الله تبارك وتعالى منهم ويهلك الله تبارك وتعالى منهم قطع قطع بحسب يعني عقوباته التي ينزلها. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي أمر الله، إلى أن يكون الهلاك المستأصل بعد ذلك بالنفخ في الصور. وإلا فإنه يعني يأتي الهلاك تباعا إما بتسليط أهل الإيمان عليهم، وإما بعقوبة لهم من الله تبارك وتعالى، وإما بتسليط بعض يعني جنود الله تبارك وتعالى كيأجوج ومأجوج، كما قال جل وعلا: حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. ومأجوج ومأجوج يبيدون من أمامهم من أهل الأرض إلا المؤمنين الذين ينحازوا، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم أن الله تبارك وتعالى يقول لعيسى في هذا انحز بعبادي إلى الطور فإني مرسل عبادا لي لا يدان لأحد بقتالهم. وقال جل وعلا في يأجوج ومأجوج أنهم خلاص وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض فيهلكون يعني ما أمامهم. فالإهلاك الجزئي للآخرين قائم إلى يأجوج ومأجوج، ثم بعد ذلك إلى قيام الساعة. قال جل وعلا: ثم نتبعهم الآخرين. ثم قال جل وعلا: كذلك نفعل بالمجرمين. كذلك كهذا الفعل من إهلاك الظالمين والمجرمين يفعل الله تبارك، هذا فعل الله تبارك وتعالى بالمجرمين السابقين واللاحقين، هذا صنيع الله تبارك وتعالى فيه. كذلك نفعل بالمجرمين، هذا صنيعه في هذه الدنيا بهم على هذا النحو. ثم قال جل وعلا: ويل يومئذ للمكذبين. هذه الفاصلة، هذه الآية التي تفصل بعد كل يعني مجموعة من الآيات يكررها الله تبارك وتعالى، ليس تكرير للتكرير وإنما هو إنشاء جديد لهذا الويل وتأكيد لما مضى. ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون، فهذا هو، فلينتظروا العقوبة، فهذه عقوبة الله تبارك وتعالى للمكذبين، هذه عقوبة الله تبارك وتعالى في الدنيا. ثم قال جل وعلا أيضا، هذا خطاب للمكذبين وبيان قدرته سبحانه وتعالى على خلقه. قال جل وعلا: ألم نخلقكم من ماء مهين؟ سؤال كذلك يراد به التقرير، يعني يا أيها الناس مما خلقكم الله تبارك وتعالى ألم نخلقكم من ماء مهين، ماء النطف، فإنه ماء مهين لأنه قذر مذر، ليست له في نفسه قيمة ولا نفاسة، وإنما هو شيء قذر يتقذره حتى الإنسان ويمحوه ويغسله إذا صاب بدنه وإذا صاب يعني ثيابه وتقذر منه. فهذا الماء المهين، الماء القذر المهين الذي على هذا النحو، ما كان بدء خلق الإنسان من هذه النطفة القذرة التي يتقذرها الإنسان، والله تبارك وتعالى أنشأ بها هذا الخلق، خلق الإنسان. كيف بعد ذلك هذا الإنسان يتكبر على إلهه وخالقه ومولاه الذي خلقه من هذا الأمر؟ ألم نخلقكم من ماء مهين، فهذا فيه ناحية القدرة، قدرة الرب وعظمته سبحانه وتعالى أن يخلق إنسان بهذه المواصفات التي خلقه بها
من العقل والتمييز والقوة والقدرة والتخيل وهذه بعد ذلك النفاسة التي يكون عليها، لكنه مخلوق من هذا. انظر قدرة الرب تبارك وتعالى أن يخلق هذا الخلق العظيم، الإنسان المستوي بما فيه من قدرات عظيمة، خلقه الله تبارك وتعالى من هذا الشيء. ألم نخلقكم من ماء مهين، وصور الله هذا الخلق قال فجعلناه في قرار مكين. جعل الله تبارك وتعالى هذه النطفة في قرار، مكان تستقر فيه. القرار المكان الذي فيه استقرار، وهو رحم المرأة، وهذا الرحم الذي جعله الله تبارك وتعالى ممكن، والتمكين فيه أنه في موضع متين. أولا هذه عظام الحوض التي يعني تحيط به، وقيل إن عظام حوض المرأة هو أقسى يعني عظم يعني في الإنسان، في قرار مكين ليستقر ويبقى فيه، ويخلقه الله تبارك وتعالى في هذا المستقر في الرحم. فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم. إلى قدر يعني وقت مقدر معلوم عند الله تبارك وتعالى لكل نطفة، لكل إنسان. قد قدر الله تبارك وتعالى بقاءه في الرحم. هذا تمام، هذا خداج، هذا زيادة على المدة المعلومة، في المقدار المعلوم في الحمل هي 9 أشهر بالنسبة يعني الإنسان، هذا أكثر هذا أقل. كل شيء هذا قد علمه الله تبارك وتعالى عندما خلق هذا الإنسان يعني طوره في هذا المكان اللي هو القرار المكين. قال جل وعلا إلى قدر معلوم عند الله. قال جل وعلا فقدرنا فنعم القادرون. فقدرنا من التقدير في الخلق، إعطاء كل شيء مقداره وحقه. فنعم القادرون، لا يعني هذا تعظيم للرب القادر سبحانه وتعالى، الذي يعني قدر هذه المقادير في خلق الإنسان، وخلقه بعد ذلك من هذا الشيء، من هذه النطفة إلى إنسان، فأنشأناه خلقا آخر. شوف الطفل بعد ذلك يولد بهذه الإمكانات العظيمة، هذا التصوير البديع في أحسن تقويم، هذه الفطرة العظيمة، كيف يتوجه، كيف يبصر، كيف يسمع، كيف يلتهم الثدي، كيف يفرق بين هذا، ثم بعد ذلك يرتقي يعني في معالمه ليكون الإنسان بهذه المواصفات. فقدرنا، قدر الله تبارك وتعالى هذا من القدر، وكذلك من التقدير، وكذلك من القدرة. فنعم القادرون. نعم الله تبارك وتعالى الذي قدر على أن يخلق خلقه، خلق الإنسان على هذا النحو سبحانه وتعالى. فقدرنا فنعم القادرون. ثم قال جل وعلا ويل يومئذ للمكذبين. خاطبهم الذي يخاطب هذا الإنسان المخلوق على هذا النحو من هذه النطفة، والذي قدره الله تبارك وتعالى هذا التقدير، الله هو الذي يخاطبه سبحانه وتعالى. ومع ذلك هذا الإنسان يكذب ربه ويرفض رسالته، ويقول للرسل أنتم كذابون، ما أرسلكم الله تبارك وتعالى، ويعاند الرب تبارك وتعالى. يبقى له بقى الويل، يبقى هذا الذي يستحق الويل، كما قال جل وعلا ولقد خلقنا الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. خلقه الله كذلك، ولكنه عندما ينتصب ويصبح رجل يوم يخاصم ربه سبحانه وتعالى ويكون خصيم لربه جل وعلا. أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا. تكفر بالله تبارك وتعالى الذي يعني طور خلقك على هذا النحو وجعلك رجل بعد أن كنت على هذا النحو، تقوم تكفر ربك. ويل يومئذ للمكذبين. ثم تذكير بآية أخرى من آيات الله تبارك وتعالى ومن قدرته جل وعلا. قال جل وعلا ألم نجعل الأرض كفاتا. سؤال كذلك يراد به التقرير، حتى يقرر هذا الإنسان الجاحد بربه الكافر به. ألم نجعل الأرض كفاتا، الأرض التي نعيش عليها جعلها الله تبارك وتعالى كفات. الكفت هو يعني الضم ويعني الاحتواء. الأرض تحتوي هذا الإنسان، فهي أرضنا أمنا. الأرض هي هذا البشر، تكفتهم أحياء وأموات. ففي الأحياء هذه أرضنا،
والخروج منها بغاية الصعوبة أن نخرج منها، بل هي يعني تجذبنا إليها وتمسكنا. ثم في فوقها نبني مساكننا، فنأوي إلى هذه المساكن التي نأوي إليها، نستريح إليها عندما نتعب وكذا، ثم يعني نميل نحو هذه الأرض، فإذا وضعنا جنوبنا عليها فإنها تعطينا هذه الراحة. أمنا الرؤوم، منها زراعتنا، عليها معايشنا، فإنها كفتتنا، آوتنا، جماعتنا، أظلتنا. ألم نجعل الأرض كفاتا تكفتكم أحياء وأنتم أحياء وأموات. وكذلك إذا متنا تحتضن، كان الإنسان يعود بعد الموت، يعود إلى أمه، يعود إلى الأرض فيدفن فيها، فتكفته كذلك، بمعنى أنها تستره وتغطيه وينكفت فيها تصبح هي قبره. فهذه الأرض انظر كيف خلقها الله تبارك وتعالى، وكأنها الأم الرؤوم الرحيمة التي ترعانا في يعني حال كوننا أحياء، وكذلك تضمنا إلى صدره عندما نموت فيها أحياء وأمواتا. وجعلنا فيها رواسي شامخات، في هذه الأرض جعلنا الرواسي التي أرسل الله بها الأرض، وهي الجبال، هذه الجبال الثقيلة العظيمة التي لولاها لمادت الأرض بنا ولما استقرت في بقائها ثابتة مستقرة. جعل الله تبارك وتعالى الأرض، الجبال في هذه الأماكن خلاص تضع ميزان، كأنها ميزان الأرض، فيعني تزنها وترسيها، كما قال جل وعلا: والجبال أرساها. وقال: ألم نجعل الجبال أوتادا. فهي أوتاد الأرض، وهي التي أرستها على هذا النحو، كما قال جل وعلا: ألا تميد بكم. قال جل وعلا: وجعلنا فيها رواسي هي راسية، الجبل راسي لأنه له جذر في الأرض، فرسى فيها ما هو متحرك، مو مثل ثقل موضوع على سطحه، إذا تحركت الأرض يقوم ينزلق يمينا وينزلق شمالا. لو كان على هذا النحو، الجبل ليس له جذر داخل في الأرض وراسي فيها، وكان عبارة عن ثقل موجود، لكان على أي حركة من حركات هذه الأرض ومن دورانها. الآن معلوم أن الأرض الآن أصبحت يعني عند الناس ينظرونها بأعينهم كرة تدور حول نفسها وتدور حول الشمس. لو كان في أثناء هذه الدورة وهذا الثقل موجود، ولكنه موجود يعني فوق سطح الأرض لا جذر له، ممكن أنه مع الحركة ينزلق يمينا أو ينزلق شمالا، ولا تصلح يعني الأرض صالحة للحياة. فجعلها الله تبارك وتعالى رواسي، هي نفسها يعني راسية بجذرها الساقط في الأرض، وهي كذلك رواسي أرسل الله تبارك وتعالى بها الأرض. وجعلنا فيها رواسي شامخات، شموخها ارتفاعها، أنها مرتفعة. هذه الجبال هي أعالي يعني هذه الأرض التي جعلها الله تبارك وتعالى شامخة فوق السحاب. وأسقيناكم ماء فراتا، والعلاقة بين اسقيناكم ماء في هذه الأرض الفرات العذب، والماء أعذب ماء على الأرض هو ما يأتي من قمم الجبال، حيث تنزل الثلوج على هذه القمم الجبال الشامخة هذه، ثم تذوب هذه القمم في وقت الصيف، ثم تجري ماء، هذا أعذب ماء موجود على هذه. وأسقيناكم ماء فراتا، ماء عذبا مما يذوب من هذه. فأصبحت الجبال الراسيات لها هذه المنافع، ولها كذلك منفعة الماء. سنأتي إن شاء الله إلى هذه الآيات في الحلقة الآتية إن شاء الله. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.